अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। أنا محمد انتخاب الذي حضر بمحاضرة علمية متعلقة بصور من حياة الصحابة للشيخ والدكتور عبد الرحمن يافت باشا، وكثير من الطلاب وكثير من الإخوان الذين لا يزالون يقدمون كثيرا من الأسئلة عن المحادثة العربية، وما هي الطريقة التي نختارها وما هو الأسلوب الذي نختاره للمحادثة والمحاورة للغة العربية. فإنني قد أشرت عليهم أن يتخذوا هذا الكتاب، يعني صور من حياة الصحابة، ويحفظوا تعبيرات ويتخذوا تعبيرات من هذا الكتاب ويستعملوها في جملهم. وكذلك الطريق الثاني أن يخصص من أصحابهم أحدا ويتكلم معه بلغة عربية كل حين وآن، حتى إذا أراد أن يتصل به فعليه أن يتصل ويتكلم ويتحدث معه بلغة عربية. فكثير من الطرق المعاصرة التي يركز على اتخاذها أساتذة دار العلوم ندبة العلماء. وكذلك قال الشيخ الدكتور فرمان النيبالي أثناء خطابه الوجيز في رواقه معهد القرآن مخاطبا الطلاب أن تكتبوا كل ما يدرس وكل ما يقدم الأستاذ أثناء الدراسة في لغة أردية. عليكم أن تكتبوا كل الدرس في لغة عربية. نعم، فهذا أسلوب حسن. نعم، فإنني أيضا أقدم إليكم هذه المشورة، أن تكتبوا كل ما يدرس الأساتذة أمامكم في أثناء الدراسة. عليكم أن تكتبوا كل شيء في لغة عربية في كراريسكم. من هذا الطريق إن شاء الله ستكون كثيرة من الألفاظ لديكم. إخواني، هذه سلسلة ذهبية، وهذه محاضرة بدأتها قبل أيام عديدة بعدما ركز عنايتي الأخ حسان الدين على اتخاذ هذا الكتاب وعلى تقديم تعبيرات هذا الكتاب إلى إخواني المعنيين باللغة العربية، لأن الطلاب إنهم يريدون المهارة في هذه اللغة، ولكنهم لا يريدون التوجه ولا يريدون التفات عنايتهم إلى الطرق المعاصرة. فإنني قد أرشدت قبل ذلك أيضا بعدما أرشدني أساتذتي ولا سيما أساتذة ندبة العلماء. إخواني، الآن إن شاء الله سأقدم أمامكم صفحة ثالثة من صور من حياة الصحابة للدكتور عبد الرحمن يافت باشا، فعليكم أن تسمعوا وتصغوا إلى كل ما أقدم أمامكم، ولو كانت لديكم كراسة فعليكم أن تكتبوا تلك التعبيرات التي سأطرحها أمامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أقدم عليكم عبارة: ما كان الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم يستقر بالمدينة حتى جاءته الغميصاء بنت ملحان أم أنس، وكان معها غلامها الصغير وهو يسعى بين يديها، وذؤبتاه تنوسان على جبينيه. ثم حيت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله، لم يبق رجل ولا امرأة من الأنصار إلا وقد أتحفك بتحفة، وإني لأجد ما أتحفك به غير ابني هذا، فخذه فليخدمك ما شئت. فهش النبي صلى الله عليه وسلم للفتى الصغير وبش،
ومسح رأسه بيده الشريفة ومسح ذؤابته بأنامله الندية وضمه إلى أهله. كان أنس بن مالك أو أنيس كما كانوا ينادونه تدليلا بالعشرة من عمره يوم سعد بخدمة النبي صلى الله عليه وسلم وسلامه عليه، وظل يعيش في كنفه ورعايته إلى أن لحق النبي صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى. أولا نقدم أمامكم التعبيرات التي أجد في هذه الصفحة الثالثة من هذا الكتاب، من كتاب الصور من حياة الصحابة. إخواني، إنني أنبهكم وأركز عنايتكم على أن نقرأ العبارة العربية بأحسن أسلوب كما تقرأ العرب، فعلينا أن نتخذ أسلوب في دراسة وقراءة اللغة العربية أو العبارات العربية، أن نتخذ أسلوب العرب. فنحن نخطئ في كثير من الأمكنة أثناء قراءة العبارة في أداء الهمزة الوصلية الهمزة القطعية، فعلينا أن نتوجه إلى أداء الهمزة الوصلية والهمزة القطعية. وإنكم تعلمون هذا الفرق، فرقا بين الهمزة القطعية والهمزة الوصلية. أما الهمزة الوصلية فإنها فأما الهمزة الوصلية فإنها لا تقرأ ولكنها تخط ولكنها تكتب، وأما الهمزة القطعية وإنها تكتب وتقرأ أيضا. ولكن كثيرا من الطلاب إنهم لا يفرقون بين الهمزة القطعية ولا الهمزة الوصلية، فإنهم يقرؤون الهمزة القطعية والهمزة الوصلية أيضا، حتى إنهم يوصلون الهمزة الوصلية رغم ذلك إنهم يقرؤون، ولكن هذا ليس بصحيح. مثلا هناك لم يبق رجل ولا امرأة، هذا ليس بصحيح. لم يبق رجل ولا امرأة، لم يبق رجل ولا امرأة من الأنصار إلا وقد أتحفك. نعم، إلا وقد أتحفك، فثبت بهذا. أتحف يتحف إتحافا من باب إفعال، وهمزة الإفعال قطعية فإنها تقرأ وتكتب أيضا. من أجل ذلك إلا وقد أتحفك فأقرأ أتحفك. نعم أخي، هناك تعبيرات جديدة. ما كاد الرسول الكريم يستقر بالمدينة، ما كاد الرسول الكريم يستقر بالمدينة حتى جاءته. إنني أوجه عنايتكم إلى هذا التعبير وإلى جملة هذه: ما كاد الرسول الكريم يستقر بالمدينة حتى. ما كاد حتى، كيف استعمل صاحب الكتاب في هذه العبارة هناك؟ ما كاد الرسول الكريم يستقر بالمدينة. استقر يستقر معناه أقام يقيم إقامة. نعم، ما كاد الرسول حتى جاءته. ما كدت في الغرفة، ما كدت أقمت في الغرفة حتى سلم أخي علي. نعم، فمثل هذه الجمل ومثل هذه الأفعال تدل على معنى الاستعجال. نعم، على معنى وقت قليل أو مدة قصيرة. ما كاد الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم يستقر بالمدينة حتى جاءته، ما لبث النبي صلى الله عليه وسلم مقيما بالمدينة حتى جاءته، يعني ما مضت مدة قصيرة على إقامة النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة حتى جاءته. الغميصة بنت ملحان أم أنس. فأخي هذا تعبير أحسن، فعلينا أن نستعمل هذا: ما كاد الرسول الكريم يستقر بالمدينة. فنجري هذا الفعل على جمل مختلفة. ما كاد الرسول الكريم، ما كاد الأستاذ في الصف، ما كاد الأستاذ يجلس في الصف حتى حضر الطالب. ما كاد الأستاذ
मा कादल उस्ताज़ु यजलिसु फ़िस्सफ़्फ़ि हत्ता हदर तालिबुन। नअम इन्ननी अतरज्जम हादिहि अयज़न इला लुग़तिन उर्दिय्यतिन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक़ामत सरज़मीन मदीना में की इक़ामत पर चंद ही दिन गुज़रे थे, यहाँ तक कि गुमैसा आई। तो चंद ही दिन गुज़रे थे, कम ही मुद्दत, इस तरह के तर्जमे के लिए माकादा का इस्तेमाल किया जाता है। वकज़ालिका वहुवा यसआ बैन यदैहा, बैन यदैहा, बैन यदैहा हादा यानी अमामहा, वहुवा यसआ बैन यदैहा। नअम हादिहि इबारतुन बैन यदैहा, बैन यदैका, ये इबारत आपके सामने, हादिहि इबारतुन अमामक, इन्ननी उक़द्दिमु हादिहिल इबारा अमामक, इन्ननी अक़रअु हादिहिल इबारतल अरबिय्यत अमामक। अमामक माना यानी बैन यदैका, बैन यदैका। नाम अमामक व बैन यदैका किलाहुमा बिमअनन वाहिदिन, अमामक व बैन यदैका। वहुवा यसआ बैन यदैहा ऐ वहुवा यसआ अमाम उम्मिहा, उम्मिही गुमैसा, यसआ बैन यदैहा। फ़अख़ी हादा कसीर माशाअल्लाह अहसन ताबीर, वहुवा यसआ बैन यदैहा। नाम यसआ बैन यदैहा, बैन यदैहा ऐ अमामहा। कसीर मिन तुल्लाब अन्नहुम ला यअलमून मा माना बैन यदैहा और मा माना बैन अल-यद। नाम फ़बैन अल-यद युतरजम बिमअना अमाम, यानी अना बैन यदैक, अना बैन यदैक ऐ अना अमामक। नाम या रसूल अल्लाह लम यबक़ रजुलुन वला इम्रअतुन मिनल अंसार इल्ला। नाम लम यबक़ इल्ला, लम यबक़ इल्ला, लम आकुल अत्तआम इल्ला। इज़ा इस्तमअ नफ़ियानि फ़यकूनुल मअना इस्बातन। नाम लम यबक़ रजुलुन वला इम्रअतुन मिनल अंसार इल्ला वक़द अतहफ़क बितुहफ़ा, अतहफ़ युतहिफ़ु इतहाफ़न ऐ अहदा युहदी इहदाअन, अतहफ़ युतहिफ़ु इतहाफ़न ऐ अहदा युहदी इहदाअन वक़द अतहफ़क बितुहफ़तिन व इन्नी ला अजिदु मा उतहिफ़ुक बिही गैर इब्न हादा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला अतहफ़नी बिकसीरिन मिनन निअम। फ़िअलु अतहफ़ युस्तअमल बिसिलति बा, अतहफ़ युतहिफ़ु इतहाफ़न युस्तअमल बिसिलति बा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला अतहफ़नी बिकसीरिन मिनल मिनन, उस्ताज़ी अतहफ़नी बिकसीरिन मिनल जवाइज़, अबी अतहफ़नी बिकसीरिन मिनर रुब्बिय्यात। फ़अख़ी अतहफ़ युतहिफ़ु इतहाफ़न फ़हुनाक युस्तअमल बिसिलति बा, फ़अलैकुम अन तस्तअमिलु हाज़ा अत-ताबीर। इन्ननी अल्तमिस मिन रईसिल जलसति अन युतहिफ़नी व युतहिफ़ अत-तुल्लाब अल-हाज़िरीन फ़ी हाज़िहिल जलसा बिनसीहतिही अल-क़य्यिमा, बिनसीहतिही अल-क़य्यिमा। तो फ़हुनाक अख़ी अतहफ़ युतहिफ़ु इतहाफ़न। नअम फ़ख़ुज़हु फ़हश्शन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिल फ़ता अस-सग़ीर व बश्शा। नाम इन्नका तुज़ाकिर अल-आन, नाम तुज़ाकिर अल-आन, नाम महलन इंशाअल्लाह सा। नाम फ़हश्शन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिल फ़ता अस-सग़ीर व बश्शा। माशाअल्लाह, हश्शा व बश्शा, हश्शाश व बश्शाश। इन्ननी अराका हश्शन व बश्शन, इन्नकुम तस्तअमिलून अयज़न व तल्फ़िज़ून हाज़ा अत-ताबीर फ़ी लुग़तिन उर्दिय्यतिन। हश्शाश बश्शाश रहते हैं आप, माशाअल्लाह। फ़हश्शाश बश्शाश हाज़ा ताबीरुन अरबिय्युन। हश्शन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बश्शा लम्मा समिअ उस्ताज़ी खुतबती अल-अरबिय्या हश्शा व बश्शा। लम्मा समिअतु खुतबतक अल-अरबिय्या हशशतु व बशशतु। नाम हश्शा व बश्शा इब्तहज इब्तिहाजन कसीरा, फरिह फरहानन, सुर्र सुरूरन बिमा समिअ खुतबतक। नाम हश्शा व बश्शा युस्तमाल माशाअल्लाह। शुक्रन अखी हसन, माशाअल्लाह इन्नका तहदुर फी मुहादरती। शुक्रन जज़ीलुन लक इख्वानी। हुनाक कसीर मिनल इख्वान मोहम्मद अलाउद्दीन, जज़ाकुमुल्लाहु अहसन जज़ा। नाम अखी हसनुद्दीन, माशाअल्लाह सुब्हानहु व तआला अतहफ़क बिहादिहिल लुग़तिल अरबिय्यति व अल्लाह सुब्हानहु व तआला अतहफ़क बि अबिन करीमिन। अल्लाह सुब्हानहु व तआला अतहफ़क बिजद्दिन करीमिन व हुवा शेख अल-फ़क़ीद
برهان الدين السنبلي القاسمي. الله سبحانه وتعالى أتحفني أيضا بحضورك في هذه المحاضرة، فإنني حششت وبششت بحضورك أخي الكبير حسان الدين، وكذلك هنا كثير من الإخوان. الأخ أزيل شريم أيضا موجودة. نعم أخي، فهش النبي صلى الله عليه وسلم للفتى الصغير وبشر، وظل يعيش في كنفه ورعايته. نعم، هذا التعبير ما شاء الله. ظل يعيش في كنفه ورعايته. شكرا جزيل أوزيل شريم أخي، شكرا جزيلا لك أخي. الله سبحانه وتعالى يتحفك أيضا. نعم، هذا التعبير أنني قد أخذته من هنا، من هذا الكتاب، من صور من حياة الصحابة، وإنني أستعمل لك الأخ أزيل شريم والأخ حسان الدين وكثير من الإخوان هناك موجود، فإنني أستعمل هذا التعبير. الله سبحانه وتعالى أتحفك بكثير من المنن. نعم، أتحفك بكثير من نعمته الخاصة بكم أيها الإخوان. وظل يعيش في كنفه ورعايته. تدبروا إخواني في هذه العبارة، وظل يعيش في كنفه ورعايته. إنني عشت في رعايتكم وفي إشرافكم طول الحياة حتى انتقلت إلى الله سبحانه وتعالى. أن لحق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى. لحق النبي الكريم بالرفيق الأعلى. نعم، فهذا التعبير أيضا يستعمل. فتوفي النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، أي انتقل النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، استأثرت رحمة الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم. كثير من التعبيرات في هذا المعنى تستعمل أخي. أن لحق النبي صلى الله عليه وسلم. بالأمس إنكم تعلمون أن العالم الكبير وهو الشيخ جلال الدين العمري إنه انتقل إلى الله سبحانه وتعالى، إلى جوار الله سبحانه وتعالى. فنحن نستعمل في لغة عربية الشيخ جلال الدين لحق بالرفيق الأعلى. نعم، ما شاء الله، لحق بالرفيق الأعلى. ظل يعيش في كنفه ورعايته. طالب مثلا هناك الشيخ حسان الدين، إنه يقول إنني ضللت عشت في كنف جدي الشيخ برهان الدين السنبلي الندوي القاسمي. نعم، إنه كان ندويا فكرا أخي. فأخي هذا قد اختتمت وانتهى صفحة ثالثة إن شاء الله. ستجري سلسلة هذه الذهبية إن شاء الله بدعائكم وكذلك. نعم، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. لا شك إن هذا التعبير يطلق على أهل بيتك يا الأخ حسان الدين، وكذلك مولانا عبد الرحمن الندوي. الله سبحانه وتعالى. نعم، الشيخ هذا ما شاء الله، هذا تلميذي، إنه حضر ما شاء الله، إنه يقوم بالدراسة وبالتدريس والتعليم بأرض بنغلور. الله سبحانه وتعالى أيضا أتحفه بلغة عربية، وله أدب رائع وأسلوب ساحر وأفكار نزيهة، وإنه نهل من منهل العلمي، وإنه نهل من منهل دار العلوم فيض محمدي العلمية الفكرية والروحية الشيخ عبد الرحمن. الله سبحانه وتعالى يجزيك جزاء حسنا، وكذلك الأخ جمشيد أحمد، وكذلك الأخ محمد سالم الندوي. الله سبحانه وتعالى جعله من العلماء البارزين، والآن يقوم في مجال التعليم وفي مجال الدراسة العلمية الفكرية، وإنه قد نهل من منهل الشيخ السيد سلمان الحسيني الندوي منذ عهد الورد حتى الآن. الله سبحانه وتعالى يجزيك جزاء حسنا، وكذلك الشيخ راجي الفردوس الأعلى، وكثير من الإخوان والأخوات إنهم الآن حضروا في هذه المحاضرة.
إنني ألتمس منكم إخواني أن تدعوا لي أن أقوم بمثل هذه المحاضرات وبإقامة هذه السلسلة الذهبية إن شاء الله. لا أخي، نحن من تلامذكم، هذا ليس بصحيح. أنا من تلامذكم ومن تلامذ أبيك ومن تلامذ جدك الشيخ الفقيد برهان الدين السنبلي، والآن الشيخ شهباز رئيس. يا شيخ وعليك السلام ورحمة الله. من سويداء الجنان يا أخي شهباز رئيس، الله سبحانه وتعالى يجزيك جزاء حسنا. أخي، هذا من اللازم لنا أن نتحدث ونتحاور فيما بيننا بلغة عربية إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى يزيدك علما، يزيدك فنا يا شيخ عبد الرحمن الندبي. نعم، الله سبحانه وتعالى قد وهبك هذه فرصة لنشر اللغة العربية بأرض بنغلور، فعليكم أن تقوموا بنشر هذه اللغة العربية التي تقول باكية: رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بعقم في الشباب وليتني أقمت فلم أدزع لقول عداتي، ولدت ولما لم أجد لعرائسي رجالا وأكفاء وأت بناتي، وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وما تنسيق أسماع بمخترعاتي. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي، فيا ويحكم أبلى وتبلى محاصيني، ومنكم وإن عز الدواء أساتي وتقول أيضا هذه اللغة باكية: أرى لرجال الغرب عزا ومنعة، وكم عز أقوام بعز لغاتي، أتوا أهلهم بالمعجزات تفننا، فيا ليتكم تأتون بالكلمات، أيطربكم من جانب الغرب ناعب ينادي ببأدي في ربيع حياتي، ولو تنظرون الطير يوما علمتم بما تحته من عثرة وشطات، حفظنا بدادي في البلا وحفظت. وعليك السلام وعليك السلام شيخ محمد علمجيد، جزاكم الله. ولو تنظرون الطير يوما علمتم بما تحته من عثرة وشتات، سقى الله في بطن الجزيرة أعظما يعز عليه أن تلين قناتي، وفاخرت أهل الغرب والشرق مطرق حياء بتلك الأعظم النخرات. وتقول أيضا هذه اللغة: إلى معشر الكتاب والجمع حافل، بسطت رجائي بعد بشت شكاتي، فجاءتك ثوب ضم 70 رقعة مشكلة الألوان مختلفات. إخواني، إن اللغة العربية تبكي، نعم، وتعرب عن حالها. نعم، فعليكم أن تنشروا هذه اللغة العربية فيما بينكم، ولا سيما أخاطب طلاب الذين يحصلون في المدارس الدينية، ولا سيما تعود هذه المسؤولية المهمة إلى إخواني الذين ينهلون من منهل دار العلوم ندبة العلماء ودار العلوم ديوبند، أن يقوموا بخدمة عربية في أي مجال كانوا ولا أنكر أن ألا تكونوا خارج المدارس الدينية. هذا ليس من الواجب عليكم أن تكونوا مدرسين في المدارس الدينية، ليس بواجب عليكم، ولكن هذا واجب عليكم أن تكونوا في أي مقام، أن تكونوا في أي مجال، فعليكم أن تنشروا وتتكلموا مع إخوانكم. ونعم، في أرض حيدراباد إنني أعلم كثيرا من الإخوان إنهم يعيشون في أرض حيدراباد، وإنهم يكتسبون هناك كثيرا من الخيرات، يعني يكتسبون الأموال الكثيرة. وهذا يعني أرض حيدراباد هذا مخزن للندويين، فعليهم أن يتكلموا فيما بينهم بهذه اللغة العربية، وكيف ننشر هذه اللغة، وكيف نوجه عناية الطلاب الذين لا يزالون ينصرفون عن هذه اللغة العربية إلى لغات أخرى. رغم ذلك أن اللغة العربية تقول: أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سأل الغواص عن صدفاتي. فعلينا تعود مسؤولية هامة ووظيفة مهمة
عظيمة وواجبة مهمة إلى كل من يدرس وإلى كل من يحصل على هذه اللغة العربية وعلى كل من يتعلق بالقرآن الكريم والأحاديث النبوية ولكل من له إلمام تام باللغة العربية. الله سبحانه وتعالى منحك هذه الفرصة، منحك هذه الفرصة القيمة الثمينة، فعليكم أن تنتهزوا هذه الفرصة وتنشروا وتقوموا بهذه اللغة. فإنني ألتمس منكم أن تطالعوا هذا الكتاب، يعني صور من حياة الصحابة أيضا، وكذلك إلى الطريق إلى المدينة، وكذلك كامل كيلاني. ولكن الصور من حياة الصحابة مشتمل على حياة الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون الذين هم أسوة، والله سبحانه وتعالى جعلهم أسوة لنا. فعلينا أن نطالع هذا الكتاب ونتذاكر هذا الكتاب ونبحث عن تعبيرات هذا الكتاب ونستعمل في جملنا. فالله سبحانه وتعالى إن شاء الله ببركة هذا الكتاب الله سبحانه وتعالى يتحفنا إن شاء الله، يتحفنا إن شاء الله بلغة فصيحة، بلغة بليغة، حتى تتعجب العرب، حتى يتعجب العجم إن شاء الله، حتى نكون في زمرة العلماء البارزين الذين يفتخر بهم العالم كله ويقول أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. الله سبحانه وتعالى يجزيكم جزاء حسنا على ما شاركتم في هذه المحاضرة وأعنتم على هذا العبد الفقير لتقديم المحاضرة ولتقديم التعبيرات الجديدة من هذا الكتاب. شكرا جزاكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.